دونك السلام عليكم. وصلنا لي سيلول دندريتيك. لي سيلول دندريتيك الا قلت لك دابا سؤال، قلت لك شنو هما لي سيلول بريزونطاتريس دونتيجين اللي كتعرف، غتقول لي كنعرف ثلاثه. كنعرف السيلول دندريتيك، كنعرف لي ماكروفاج، وكنعرف لي سيلول لي لامفوسيت بي. قلت لك شنو هما لي سيلول من بين هادو اللي كيديروا الفاغوسيتوز بطريقه احترافيه، غتقول لي لي ماكروفاج. ولا سولتك كذلك قلت لك شنو هما لي سيلول اللي كيديروا السي بي ا او بروفيسيونيل فيها، غتقول لي السيلول دندريتيك. دونك الكريتير الاول اللي خصكم تعقلوا عليه بالنسبه لي سيلول دندريتيك هما دي سي بي ا بروفيسيونيل. الكريتير الثاني هما سول سي بي ا كابابل دو ستيمولي لي زيل تي نايف. لي زيل تي نايف مازال ما تلاقات مع اونتيجين. اونتيجين هو العنصر الممرض، ما تخلطوش بين اونتيجين و اونتيكور. اونتيكور صديق ديالك، اونتيجين العدو ديالك. صافي. كيفاش غتعرفوه اونتيجين و اونتيكور؟ فيه جي، هذاك فيه اونتيكو كور. دونك لي سي بي هاد لي سيلول دندريتيك ملي كيتحولوا للسي بي ا كيجيو كيبريزونطيو لونتيجين تي نايف باش تولي فونكسيونيل ولا باش تولي ماتور. لي سيلول دندريتيك برون نيسونس دون لا مويل اوسوس، كيما كتعرفوا انهم كيخلقوا في لا مويل اوسوس روج. دابا كنا كنقولوا بان عندها اوريجين ميلويد. دابا هنايا عندنا ابارتيغ دان بريكورسور ميلويد، كذلك ابارتيغ دان بريكورسور لانفويد. يمكن يكون عندنا سيلول دندريتيك ناتجة عن بريكورسور لانفويد، ويمكن يكون ناتج عندنا عن بريكورسور ميلويد. هاد الهضرة هادي عندنا السيلول سوش هيماتوبويتيك كتعطينا جوج، كتعطينا ديجا هضرنا على هادشي هذا شحال من مرة. كتعطينا سي ام بي اولا كمان لانفويد ميلويد. اش من لانفويد؟ ميلويد بروجينيتور هنا سي ال بي كمان لانفويد بروجينيتور. ياك هادو فقط كنا درنا واحد الشيما، هادو فقط تعطينا بانه كيتعطى لينا هنايا دي بتيت لانفوسيت دي. المهم قلنا بانه كنحصلوا على لي لانفوسيت دي، وبلي كنحصلوا على لي لانفوسيت بي، وبلي كنحصلوا على انكا ناتيرال كيلر. زيد عليه راه كنحصلوا حتى على لي سيلي دندريتيك. ياك هاد لي سيلي دندريتيك واحد النوع، هادشي ما كيهمكمش، نتوما خصكم غير تعرفوا بلي لي سيلي دندريتيك هما يمكن نحصلوا عليها من بروجينيتور لانفويد ومن بروجينيتور كومان ميلويد. صافي، يعني عندهم عقلوا غير على هاد الجملة. المهم لي سيلول اللي كنلقاو هنا كنلقاو جوج ديال الانواع ديال لي سيلول دندريتيك. يا اما كنلقاو هنايا دي سيلول دندريتيك كونفونسيونيل و دي سيلول دندريتيك بلاسماسيتويد. داكور، كنلقاو هنايا جوج فهاد الكومان ميلويد. فهاد الكومان لانفويد كنلقاو غير هادوك، كنلقاو غير بلاسماسيتويد. كنلقاو غير هادو، ما كنلقاوش هاد الكونفونسيون هذا، كنلقاوهم بجوج. هنا كنلقاو غير سيلول دندريتيك بلاسما سيتويد. هادشي كامل غير باش نشرحو الديتاي وصافي. اما لي ديتاي وصافي. اما هنايا اللي كيهمكم انكم لي سيلول دندريتيك برون نيسونس دون لا مويل اوسوز à partir d'un précurseur myloïde et à partir d'un précurseur lymphoïde. Distribution. وصلنا دابا للديستريبيسيون ديال لي سيلول دندريتيك. هاد لي سيلول دندريتيك كنلقاوهم في الدم،
كنلقاوهم في دي زيبيتيليوم. هادو اللي كنلقاو في دي زيبيتيليوم كيتسماو سيلول دو لونجرهانز. الا قلت لك سيلول دندريتيك دو ليبيديرم، ليبيديرم هو الجلد، سيلول دندريتيك دو ليبيديرم راه بحال قلت لك ال سي اللي هما سيلول دو لونجرهانز. صافي. يعني الا لقيتيها في الكي سي ام مثلا قال لك سيلول دو لونجرهانز هما سيلول دو ليبيديرم راه صحيح. des cellules dendritiques des tissus non lymphoïdes كيتسماو interstitiels. cellules dendritiques dans les canaux lymphatiques afférents. les canaux lymphatiques afférents راه ديجا هضرت عليهم واش كيعني، ولي canaux lymphatiques efférents. afférents كي يدخلوا، efférents كيخرجوا. هاد السمية ديالهم. وكذلك لي سيلول دندريتيك اللي كنلقاو في لي زورغان لامفويد كيتسماو سيلول انترديجيتي، بحال الغاط، بحال لي غونغليون لامفاتيك، بحال المالط. داكور. دابا وصلنا للموليكول دو سيرفاس. لي موليكول دو سيرفاس اللي كنلقاو فوق ولا فوق الممبران ديال سيلول دندريتيك. كاينين دي ريسيبتور بور لا كابتور اونتيجينيك بحال تي ال ار تول لايك ريسيبتور كيكابسيو لينا لي زونتيجين اللي كاينين فوق البكتيريات مثلا لي بومبس. ار اف سي ريسيبتور ديال الفراغمون اف سي ديال لونتيكور. ملي كيشد لونتيكور شي لعيبه كتشدو السيلول دندريتيك من حيتاش عندها الريسيبتور ديال اف سي. هادو لي ريسيبتور اللي كيكابسيو لينا داك لونتيجين اللي غنديرو ليه البريزونطاسيون من بعد. عندنا موليكول دو بريزونطاسيون انتيجينيك بحال سي ام اش 1 و سي ام اش 2. عندنا السيلول دندريتيك هي هادي، ملي كيدخل داك لونتيجين كديغراديه، كتاخد واحد شويه من لي بيبتيد منو كتخرج على داكشي كتبريزونطيه هنايا في سي ام اش ديالها، كتبريزونطيه لي سيلول الاخرين بحال مثلا تي 4 و تي 8. سي ام اش 2 عندها حتى سي ام اش 1. باش غير تعرفوا راه سي ام اش 1 كاين عند جميع لي سيلول ديال الاورغانيزم. راه ديجا هضرت عليها في الفيديو الاول كاع ديال ليمينولوجي، الفيديو الاول كاع. سي ام اش راه بحال بطاقه التعريف ديال لي سيلول. جميع لي سيلول اللي لقينا مثلا سي ام اش ديال لوصوا راه كنخليوها، لقينا سي ام اش ماشي ديال لوصوا كناتاكيوها. سي ام اش 2 خاص بهاد السي بي ا باش تبريزونطي لينا لونتيجين على تي 4. لي موليكول ولا ديال اديزيون و دي كونسوميلاسيون بحال ديال الارتباط. راه كاين واحد الشيما هنايا، كاين واحد الشيما هنا. عندك ال تي سي دي 4 سيتادير تي هيلبر تي ال تي 4. ها هو سي ام اش ديك اللعيبات هادو. سي دي 28 و بي 7. بي 7 هذا هو الموليكول دو كونسوميلاسيون. هذا هو داك الريسيبتور اللي هضرت عليه. بحال قلتي كيمكننا اننا تكون ديك التعارف يكون قوي، اولا بحال قلتي هنايا كيتشادوا بيناتهم بهادو لي موليكول ديال الكونسوميلاسيون. ها هي هذا سي ام اش. نفهم دابا اش كيعني ديال لي موليكول ديال الكونسوميلاسيون. دابا ننتقلوا للفونكسيون، الخدمه اللي كدير هاد لي سيلول دندريتيك.